هنقول كلام كتير عن نهر النيل، حبوه المصريين من ايام الفراعين وسموه الاله حاب العظيم. وكان المصري القديم يبسم ويقول: انا لم الوث ماء النهر، وكانه ذنب كبير يرفض ويمنعه كل دين. طبعا مناننا سبب خيرنا وقيام حضارتنا. انت ايها النهر العظيم، انت حابي الجميل، انت شريان الحياه والخير والنماء للمصريين. تحضن الاهرام والمعابد من قديم الزمان، ونقيم لك الطقوس ونلقي لك عروس لترضى وتفيض الخير للمصريين. انت محبوبي الوحيد يا نهر النيل، وانا عروس للنيل. ولسه هوريك